السلام عليكم حبايبي، يعطيكم العافية. شلونكم؟ شخباركم؟ معاكم قناة روزاليندا الأخبار مشاهير في السوشيال ميديا. راح انزل لكم كل يوم فيديو جديد، خبر جديد. لا تنسون تدعمون القناة بال like وال share وال subscribe. بعد خبر إبعاد مروة راتب من الإمارات، أول ظهور لخواتها على السناب شات، أختها نغم وأختها لما. شوفوا الفيديو. حلوين، شحالكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله بخير، ان شاء الله طيبين. شو مسوين؟ طبعا نحن اصبحنا في راس الخيمة، خلصنا من العين و direct جينا على راس الخيمة اليوم الصبح وبس. المهم كنت بسوي معكم makeup tutorial، بعدين قلت لا، بس بكلم زين، بس بكلمكم عن واقي الشمس اللي استخدمه. تشوفون طبعا مع الشمس هالواقي، بنات، اعشقه اعشقه، اموت عليه، اموت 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 عليه، وايد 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 احبه. طبعا انا مش من الناس اللي تحب تستخدم واقي، حتى يت فترة يعني وايد ضريت بشرتي لاني ما احب ال texture مال الواقي. يوم احط الواقي ما احب ال texture ماله يعني. اما هالواقي صدق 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 يفوز، اموت عليه اموت عليه. غير ان ال texture ماله حلو، الفيتامينات والفوائد اللي فيه تجنن حق البشرة، تجنن حق البشرة، يخلي بشرتكم، شوفوا محلاها. شوفوا انا الحين بس حاطه واقي، مش حاطه اي شيء، بس واقي. طبعا الحنة صارت حمراء، بس اوري لكم اياها، تجنن الحنة بعد. المهم فبس حاطه الواقي، اموت عليه، اموت على تركيبته، على ريحته، على ملمسه. على طول تحطونه قبل المكياج، يعني انا حطيته وتمكيجت، ما يعني ما يسبب لكم شي ملمس زيتي ولا نفس الباقي شي ملمس ابيض، لا، يجنن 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 بنات، صدق وايد احبه. ها روتيني اليومي لازم هو الكريم، معاه كريم، الحين بخبركم عن الكريم اللي معاه. الكريم بشو يسمونه، بالحلزون، بهلام الحلزون وفيتامين اتش وبالزيوت، وغني بالفيتامينات بعد، غير فيتامين اتش في فيتامينات ثانية بعد وزيوت واعشاب طبيعية. المنتج كله طبيعي عضوي، ما في اي شيء كيميائي، مش داخل في تصنيعه ولا نقطة كيميائية. فانا وايد احب هالشيء، وصنع ايطاليا، انا وايد احب بعد ال product الايطالي صراحة. المهم تحطون الكريم اول شيء المرطب، وبعدين تحطون الواقي قبل المكياج، قبل النوم المرطب، الواقي. طبعا في الشمس عندكم طلعة، لازم تحطون الواقي، اذا ما تحطون واقي يصير تصبغات، يصير مسام، يسبب بعد التجاعيد وعلامات تقدم في العمر، لأن أشعة الشمس تعرفون كيف تنشف البشرة وتصبغها، فالواقي ضروري. لكن أنا هذا نوع الواقي اللي أستخدمه بشكل يومي.